السلام عليكم. اليوم جبنا لكم ال 2015 بورش كايمن جي تي اس. وش معنات الجي تي اس هذه؟ اللي هي تعتبر سبورت وجراند تورينج، بس لها مع البورش لها تاريخ، يعني تاريخها بدأ من ال 63 64 مع الكاريرا جي تي اس. موديلها كان اللي هو 904، فكانت أول بورش تستخدمها كرود ليجل، تقدر تستخدمها في الطرق العادية وتاخذ عليها استمارة، وبنفس الوقت ريسنج كار، يعني تعتبر سيارة حقت سباقات. بعدين البورش وقفوا فترة، بعدين جابوا بالثمانينات اللي هي اللي تشبه النيسان زد اكس اللي هي ال 924. بعدين جابوا بالتسعينات اللي هي برضه اللي هي الجي تي اس، بس سموها 928. وقفوا، بعدين نزلوا بال 2007 اللي هو الكاين جي تي اس، بعدين لحق ورا الكاين اللي هي الكاريرا 911، بعدين الباناميرا، الآن صار فيه الكايمن والبوكستر. التغيير بين الكايمن اس والكايمن جي تي اس من ناحية الماكينة، زادوا 15 حصان فصارت 340، و10 نيوتن متر بالعزم فصارت 380. الأرقام هذه لو تلاحظها راح تلقى انها قريبه جدا جدا من الكاريرا اللي هي البيسك. الانجن اللي هو نفس الانجن اللي موجود بالكاريرا اللي هو الفلات 6 اللي هو البوكسر، يسمونه البوكسر اللي هو 3.4. وش تفرق الكايمن جي تي اس عن الاس؟ طبعا الواجهه والخلفيه متغيره، مسوين عليها مثل ما نسميه بالسعوديه التكحيل، اللي هو مسوين حاطين الحواف والاطراف هذه حاطينها سوداء، فطالعه مبينه شكل السياره يعني حلو. وحطوا فيها ستاندرد اوبشنز، يعني الكرونو باكج بلس سبورت سيتس، السبورت اكزوست. شكل الكايمن الحاليه تغير بال 2014، فراح يستمر معانا الى الفيس ليفت اللي راح يكون تقريبا بال 2016 2017. بعدها راح يستمر الى ال 2020 2021 اللي راح يصير التغيير الكامل للسياره. لاحظت ان السبورت اكزوست بالكايمن جي تي اس بصراحة من داخل ومن برا صوته أعلى من 997 الجي تي 3. تحس السيارة من الصوت 600 حصان. اللي يعشق الصوت ويستانس عليه وينبسط عليه يعني ما راح يفكر انه ياخذ سيارات غاليه جدا. الكايمن جي تي اس راح تخليك مستانس على طول. اضف الى ذلك ستاندرد بالكايمن جي تي اس السسبنشن اللي يسمونه البازم، السياره انزل سنتي من الكايمن اس. الانوار الزينون المتحركه واللي تشتغل العالي والواطي اوتوماتيك ستاندرد. الرنجات ال20 الجنوط 20 قدام 235 اللي ورا 265. راح تلاحظ ان هم يعني اصغر شوي من الكاريرا، بس وزن السيارة يعتبر أخف من الكاريرا، ووزنها تقريبا 1400، أقل من الكاريرا الستاندرد تقريبا من 50 إلى 60 كيلو. السيارة يركب فيها شخصين، الماكينة بالوسط خلف السواق على طول، ما في مكان ورا. إذا كنت من الناس اللي يحب يشوف ماكينة السيارات الرياضية، راح أقول لك إنك ما راح تشوف ماكينة الكايمن إلا إذا كانت بالسيرفس. إذا شفتها بالسيرفس راح تلقى إنها عادية جدا جدا. السيارة متوازنة، يعني هي تعتبر عكس الرير انجن اللي هي الكاريرا، هذه يخليها تصير السيارة متوازنة 50-50. الشيء هذا جدا يعني يعطيك السيارة توازن، يعني بالطرق العادية تكون مريحة، بنفس الوقت في الريسنج السيارة متوازنة، يعني تقدر تدخل كيرف وأنت مطمن. فممكن إذا تبغى درفت او تبغى تسوق سياره وبنفس الوقت ما تبي تدخل بصبه، تدخل بالجدار او تصدم في احد غيرك،
طبعا هي تجي ستاندرد بالمانوال جير وحاطين فيه الشورت شيفت، يعني حركه الجير قصيره، 6 عشيق الجير العادي. السياره هذه عليها البي دي كي اللي هو 7 عشيق. طبعا لو خليتها على الجير العادي فيها الريف ماتش اللي هو بدل ما تضغط الفرامل وتدوس البنزين وتدعس الكلتش من نفسها هي تسوي الريف، فعندك الانجن مع البريكنج تستفيد منه بالحركه هذه. بس الشباب اللي مثل ما يقولون اللي يحب انه يشتغل على السواقه ويتعب عليها شوي، ممكن انه يفضل الجير العادي اكثر من البي دي كي، ويصير عليها اللي هو قياس ضغط الاطارات اللي هو التي بي ام، يجي في السياره ستاندرد. وهذا انا مثل ما قلت زمان واكرر واعيد، اي شخص بيطلب سياره لازم الاوبشن هذا يكون موجود فيها فور سيفتي. السياره برضه من داخل تصير ستاندرد جلد، الشيء هذا يعطي السياره شويه فاليو. بالكايمن راح تخسر الكراسي الصغار اللي ما اعتقد احد يستفيد منها اللي ورا، بس راح تستفيد انه راح يكون عندك شنطه قدام وشنطه ورا. الفرامل بالكايمن جي تي اس البستنز راح نلقى هني ما هي 6 بستنز زي اللي شفناهم بالكايين والكاريرا والباناميرا. اللي موجوده هني 4 بستنز قدام و2 ورا. اللي قدام 330، الخلفيه 300. بس يعني السياره ما شاء الله تبارك الله فراملها روعه جدا. التسارع بالكايمن جي تي اس بورش يقولون بالجير العادي 4.9. اذا اخذت البي دي كي مع طبعا هو ستاندرد الكرونو باكج بلس يجي، فراح تصير 4.6. لكن احنا اليوم ان شاء الله راح نجربها بالطريقه العاديه وباللونج كنترول. ممكن نقول عليها رياضية أكثر، وحاطين فيها اوبشنز ستاندرد، بس للأسف هم ما حطوا فيها الاوبشن اللي الكل يبيه، خصوصا في الريسنج أو في حلبات السباق، اللي هو الديفرنشال لايك. فهذا يصير اوبشن تاخذه مع البورش تورك فيكتورينج اللي هو بي تي في، اللي يمسك لك إذا أنك على الكيرف أول ما تلف الدركسون يمسك لك البريك، يمسك لك الكبرات اللي داخل ويخلي الخارجية تمشي، فيخلي لك السيارة تلف، تكون السيارة تحسها متوازنة أكثر. أنا أشوف واحد يعني ما أدري هو مو شايفني. الشغلة الثانية اللي هو البي سي ام، شاري بورش وشاري سيارة غالية، ما هي حلوة إنه ما يكون فيها النافيجيشن والبلوتوث والأمور هذه. ساوند سيستم أنا أنصح إنك تاخذ البوز أقل شيء، لأن الستاندرد صراحة مو شيء. الكاميرا الخلفية والسنسرز الأمامي والخلفي برضه من الأوبشنز اللي أنا صراحة أنصح فيهم. وإحنا نمشي راح نسمع صوت البريكات، فالشيء هذا بالسيارات الرياضية يعتبر شيء عادي. أول 3-4 آلاف كيلو ممكن نسميها فترة التمرين مختلفة السيارة، بعد 3-4 آلاف سيارة ثانية، يعني تصير وحش بشكل يعني أكثر بكثير من أول، وسيارة عملية. يعني تفكر إن السيارة قاسية وهذه ممكن تكسر عليك أو إنه ممكن تبهذلك بالصيانة وما الصيانة، بالعكس سيارة حقت كرف. الجي تي اس طبعا نوعا ما مريحة. طبعا إذا طفيت السبورت باي ديفولت لما توقف عند الإشارة الانجن راح يطفى، ممكن انت تطفي الاوبشن هذا، بس عكس اللي شفناه بالكايين. هني السيارة تطفى لما توقف 100%، ممتازة يعني ما عندها مشكلة. فممكن اللي كان بالكايين ممكن فيه مشكلة. أول شيء راح تلاحظه بعد ما تنزل من الكاريرا وتركب الكايمن، راح تحس بالنوز أو وجه السيارة
انه اثقل من الكاريرا. الكاريرا تقريبا فوق ورا الوزن يعني اكثر من 60%، فقدام خفيفه، الدركسون يصير فيها اخف. بالكايمن الدركسون يكون اثقل شوي بحكم ان الوزن 50-50. الكابن او كابينه السياره من داخل شوي مضغوطه، يعني للاحلى طبعا، ملمومه السياره، البوزيشن حقك انت نازل شيء جدا روعه ممتاز. العدادات واضحه، طبعا اقل شوي من اللي بالكاريرا. الكاريرا فيها 5 دوائر فتعطيك انفورميشن اكثر، اللي هو حراره الزيت، الماكينه، ضغط الزيت، الامور هذه بالكاريرا موجوده لها يعني اماكن محدده. بالكايمن لا، لازم تحرك عن طريق الشاشه. ممكن اقول العيب الوحيد اللي شفته بالسياره اللي هي دواسه البنزين. البوزيشن اللي حاطينه صراحه غير مريح، يعني حسيتها شوي مرتفع. يعني لما تحط رجلك فتفترض انك تحط رجلك بالطريقه هذه ثم تدوس. بالكايمن لقيت انه لا، رجلك تلامس دواسه البنزين من فوق، فشوي حسيتها غريبه، يعني غريبه على بورش انهم سووا هالشغله. اوكي، احنا الحين جربنا السياره على مدى يومين. التقرير الاخير عن السياره، اول شيء السعر. سعر ال 2015 بورش كايمن جي تي اس 20.5 دينار كويتي ستاندرد، ما يعادل 270 ألف ريال سعودي. السيارة هذه بالاوبشنز اللي عليها وصلت 25.5، تقريبا 330 ألف ريال سعودي. تستاهل كل فلس وريال تحطه فيها. السيارة هذه تصلح كديلي يوز، تصلح انك تداوم فيها، تسافر فيها، بحكم ان فيها شنطتين ورا وقدام، تقدر تروح فيها الحلبة، وزنها خفيف 1400. إذا أخذت السيارة بطريق سفر وكان الار بي ام بين 2000 وال4000، احتمال صوت الماكينة يكون غير مريح، فتضطر انك يا تزيد السرعة يا انك تقلل السرعة. الباور اللي فيها انا اشوف انه انف. الشخص العادي انا اشوف انه انف ومور ذان انف، ما له داعي او ما تحتاج انك تطلع للكاريرا. الشخص اللي بيطلع للكاريرا اللي يعشق شيء اسمه 911، يعني يقول انا ابغى بورش، البورش هي الكاريرا. فتقدر تاخذ عندك الكاريرا البيز نفس ماكينه هذه، اعلى ب10 حصان و10 نيوتن متر اللي هو العزم، واثقل شوي تقريبا 50 الى 60 كيلو، وزنها ورا فوق 60%، قدام خفيفه. كسيفتي طبعا البورش يعني بحفظ الله سبحانه وتعالى سياره فيها الامان جدا عالي، بس انا اتكلم على الشخص اللي يعني راح يضغط عليها وهي والبوش تو ذا ليميت. هني راح اقول للبورش الكاريرا شوي خطيره، لازم السواق اللي يعني اللي يسوقها يكون عارف. الكوست للمينتنس راح يكون اعلى طبعا. الشغله الاخيره اللي انا شوي متحفظ عليها اللي هي السعر، يعني علشان تاخذ الكاريرا نفس المواصفات اللي بهذه راح تزيد 100,000 ريال سعودي، 8000 دينار. تو ماتش يعني صراحه. الصوت هني جدا روعه، الاداء جدا روعه، يعني حتى السياره لو طفيت التراكشن يعني بطريق فاضي وما عندك احد وتبي تجرب السياره، سياره موزونه عكس الكاريرا. يعني لو طفت تراكشن وراغت معناتها راحت عليك. اما اذا سواقه عاديه، البيت، الدوام، بسيط، ما عندك اي مشكله. منافسين السياره هذه البي ام دبليو زد 4 ام، سياره روعه بس تجي بعد الكايمن. عندك المرسيدس الاس ال كي، عندك الاف تايب الفي 6 البيز جدا ممتازه. الفي 6 اس اللي جربناها كانت قريبه من الكاريرا، بس الاف تايب مشكلتها بالوزن، وزنها 1800 1900 فثقيله. هذه 1400 خفيفه شوي. الآن نتكلم على أسعار قطع غيار الكايمن جي تي اس 2015 بالريال السعودي وبالدينار الكويتي. طبعا الأسعار هذه لحظة إنتاج الفيديو هذا.
الكايمن لما تاخذ فيها كيرف او تمسك بريك او انك حسيت السياره راغت، وزنها راح يساعد انك تقدر تعدل السياره وتمشي امورك. يبقى عندك اللي هو البراند بورش، بي ام، مرسيدس او الاف تايب، او عندك مثلا السيارات اليابانيه الزد 370، سياره ممتازه يعني تؤدي الغرض، صيانتها نيسان. كبراندز انا اشوف البراندز انهم كالتالي: بورش، بي ام، مرسيدس، ثم تجيك الجاكور. الشخص اللي راح ياخذ الجي تي اس الكايمن ان شاء الله انا ما راح يندم، انا انصحها فيها بشكل يعني قوي. الباور اللي فيها طبعا ما هي بالباور اللي تحس انك راح تموت زي التيربو اس او الجي تي 3 والجي تي 3 ار اس، لا السياره الباور اللي فيها جدا معقول، تقدر تتحكم بالسياره، تقدر تدوس مثل ما يقولون على الاخر على الصاجه، السياره ما عندك فيها اي مشكله، عكس مثلا السوبر سبورت كارز اللي التيربو اس والجي تي 3 والجي تي 3 ار اس. هذا الباور هذا كفايه. انا اقول لك بتجربتي انا اتز انف. انسى موضوع الاشخاص اللي يقول لك لا كايمن اخذت كامل، ليش ما اخذت لك الكاريرا؟ لو اخذت الكاريرا قال ليش ما اخذت فيراري؟ ليش ما اخذت الفيراري؟ قال ليش ما اخذت لك لا فيراري؟ كلام الناس باختيار السياره. وانا اقول لك السيارات الرياضيه والسبورت خذ الكلام من الناس الخبره والناس اللي تعشق البراند. الشخص اللي تلقاه اليوم راكب بورش وراكب بكره مرسيدس وبعده بي ام وفراري واللامبورجيني ومن الامور هذا شخص السياره بالنسبه له ممكن اقول لك زي النظاره او زي الساعه بيغيرها كل سنه سنتين، فما عنده باشن، ما عنده انه يحترم الهيستوري والبراند نفسه. ضمان البورش اللي هو ضمان المصنع 2 مفتوح الكيلومترات، طبعا ضمان دولي. قبل ما تخلص السنتين تقدر تجدد سنة إضافية أو 2 إضافية بعد ما تخلص الفحص الشامل حق السيارة. ضمان البورش الممتد يشمل الجير والماكينة وجميع الأشياء الكهربائية بالسيارة. لازم السيارة تمر على فحص شامل من الألف إلى الياء، يشمل حتى الكفرات، إذا فيهم مشكلة تغيرهم على حسابك. الأشياء اللي فيها خلل مشمولة بالضمان تتغير، اللي ما هي مشمولة بالضمان لازم تغيرها وتجدد الضمان. سعر الضمان الممتد للكايمن 5000 ريال، ما يعادل 360 دينار. تقدر تجدد إلى 9 سنين من عمر السيارة. بس شخص مثلا يبغى يروح الحلبات أكثر، فأنا أقول له وقف. تقدر تدفع 10,000 ريال تقريبا، يعني قول بالكثير 1000 دينار وتاخذ الكايمن جي تي 4. الكايمن جي تي 4 أنا أقول لكم شخصيا أنا أفضلها على الجي تي 3 والجي تي 3 ار اس. ليش؟ قال عادي. رقم 2 السيارة أقل الكترونكس من الجي تي 3 الجديد. الجي تي 3 الجديد بي دي كي، عندك الكفرات الخلفية تحرك مع اللي قدام مع ميكانيزم معين ما راح نتكلم فيه. فصارت مور ادفانسد، يعني هم يحاولون ينافسون السبيشالي، فاضطروا انه يدخلون ماني تكنولوجيز. اضف الى ذلك الجي تي 4 ماكينتها ماكينه اللي هي الكاريرا اس اللي 3.8 اللي هي نفس ماكينه الجي تي 3، بس الجي تي 3 شوي معدلين فيها. البريكس نفس البريكس اللي في الجي تي 3 والجي تي 3 ار اس. السسبنشن قريب من الجي تي 3، ماخذين اشياء كثير من الجي تي 3. بس يعني الكوست راح يكون حق الجي تي 4 المينتنس كوست راح يكون عالي. صيانة البورش كايمن جي تي اس تختلف من دولة إلى دولة. إذا نتكلم على تغيير الزيت والفلاتر كل 20,000 تكلف حوالي 1500-2000 ريال سعودي. بالنهاية إذا أنت شخص تبي بورش ديلي يوز، عملية سعرها معقول، صيانة معقولة، عندك البورش كايمن جي تي اس، سيارة ممتازة جدا. إذا والله تبي تروح ريسنج خذ الجي تي 4، يعني أرخص بكثير من الجي تي 3، وبالنسبة لي أنا أفضل لأنك أنت ما راح تسابق الزمن. يعني اللي الشخص اللي بياخذ الجي تي 3 ار اس تلقاه يعد الملي سكند. أتمنى اليوم إني أفدكم بهالسيارة اللي أنا فعلاً recommended very well لأي شخص إنه يفكر يشتري له بورش
رياضية. نشوفكم إن شاء الله على سيارة رياضية في الحلقة الجاية. فما الله.